يلا بينا نسمع قصة جديدة من الكتاب المقدس، نتعلم ونعيش بيها. دي كلمة حية وفعالة. إبراهيم وزوجته لم يكون عندهم أبناء، فكانوا حزينين. لذلك الصبي الذي تراه في الصورة، لقد أعطاهم الله ابنا اسمه إسحاق. فرح إبراهيم وسارة لأن الله سمع صلاتهم وأعطاهم ابنا. سؤال النهاردة: ما اسم ابن إبراهيم وسارة؟